شاء الله غنشوفوا لي مون تكنيك ديال لاناليز دو سيركوي ا كورون التيرناتيف. ديفينيسيون غنبداو بها هي الكورون التيرناتيف كنرمزوا ليه سي ا يعني كورون و التيرناتيف. هو واحد السينيال بيديريكسيونيل بيريوديك لا فالور موين ديالو نول. يعني هو واحد السينيال يعني بيديريكسيونيل يعني كيمشي لينا في لي دو ديريكسيون، كيمشي لي في الديريكسيون الاولاني يعني مره كيكون بوزيتيف مره كيكون نيجاتيف. بيريوديك عنده واحد البيريود اللي غنشوفوه بيريود ديالو تي. البيريود هو الدور. لا فالور موين ديالو نول. علاش؟ حيتاش هنا مره كيكون عندي بوزيتيف مره كيكون عندي نيجاتيف. نفس لا فالور اللي غنلقى هنا هي اللي كتكون عندي لتحت. مثلا هنا خدنا مثلا هذا بما انه اي مثلا خدينا هنا 5 امبير، هنا غنلقاو موان 5 امبير ولا جمعنا 5 امبير وناقص 5 امبير غتعطينا 0. داكشي علاش كنقولوا لا فالور ديالو نول. وهو هاد الكورون التيرناتيف هو واحد الكورون الكتريك بيريوديك كما قلنا في الاول qui change de sens 2 fois par période et qui transporte de quantité d'électricité alternativement égale dans un sens et dans l'autre. يعني هو واحد التيار اللي هو كهربائي بيريوديك كما قلنا عنده بيريود عنده دور كيبدل لينا لو سونس ديالو، كيبدل لينا الاتجاه ديالو، مره كيكون الفوق مره كيكون لتحت، يعني دو فوا مره كيكون بوزيتيف مره كيكون نيجاتيف باغ بيريود. في بيريود واحد كنلقاو جوج مرات هو تبدل، مره كان بوزيتيف مره كان نيجاتيف. كيوصل لينا اولا كي ترونسبورتي لينا الكونتيتي ديليكتريسيتي يعني كيدي معاه واحد الكميه ديال الكهرباء التيرناتيفمون ايغال، يعني هذيك الكميه اللي غنلقى انا هنا ديال الكهرباء اللي دايزه هنا مثلا الا كان عندنا هذا مثلا طونسيون غناخذوا مثلا 5 فولت الفوق غتكون عندي نفسها في لو سونس الاخر يعني ناقص 5 فولت لتحت، يعني نفس الكميه ديال الكهرباء اللي كيدوز الفوق هي اللي كتكون كتساوي لتحت. بالنسبه لي تيب دو كورون اللي غنقدروا نلقاو كاين الكورون الاولاني هو الكورون يعني الكورون هو السينيال حيتاش هذا السينيال سينوسويدال. علاش قلنا سينوسويدال؟ حيتاش هو فونكسيون سينوس غنلقاو في الاكسبرسيون ديالو سينوس غنشوفوها ابري ان شاء الله. بالنسبه للكورون الثاني فهو كاري، دونك دير بحال السنينات كيكون هو كاري يعني مربع، مره كيكون كاري الفوق مره لتحت مره الفوق مره لتحت. بالنسبه للكورون الثالث هو اون دو سي يعني يدير بحال دوك السنينات ديال المنشار تيكون بحال هذا الشكل، ولكن حنا ما كيهمناش هذا الكاري وما كيهمناش هذا. اللي كيهمنا في هذا لو كور هو هذا السينيال اللي هو السينوسويدال اللي هو اللي غنخدموا به. بالنسبه لي كاركتيرستيك دان كورون التيرناتيف سينوسويدال يعني المميزات ديال التيار الكهربائي المتناوب الجيبي. اول حاجه قبل ما نهضروا على لي كاركتيرستيك يعني المميزات ديالو خاصنا نعرفوا شنو هو واحد السينيال بعدا لي سينوسويدال. السينيال سينوسويدال هو واحد السينيال اللي هو التيرناتيف كما شفنا هنا التيرناتيف يعني عنده التيرنونس، كتكون عنده مره التيرنونس هي هذه، مره كتكون عنده موجبه مره كتكون عنده سالبه. سيمتريك يعني سيمتريك يعني متماثل، يعني نفس النسبه اللي غنلقى هنا هي اللي غنلقى لتحت. دون لا فالور انستانتاني ايت اون فونكسيون سينوسويدال دو طون غنشوفوها من بعد، يعني هي كتكتب لينا اون فونكسيون ديال يعني كتكتب بدلاله الزمن. بالنسبه لا سويت كما قلنا هنايا بانه هو التيرنونس، عنده التيرنونس بوزيتيف وعنده التيرنونس نيجاتيف، مره كيكون موجب مره كيكون سالب. بالنسبه لهذه هي اللي قلنا حنا الدور عليها اولا لا بيريود ديالو من هنا حتى لهنا هي تي. وبالنسبه الى قسمناها على جوج يعني خدينا غير التيرنونس واحده غتكون هي تي سور دو. بالنسبه لهذا العلو ديالو يعني من زيرو حتى لهنا كيتسمى لينا هو لامبليتود، هي لا فالور ماكسيمال ديالو، وهذا كيكون عندنا بدلاله الزمن. بالنسبه لون طونسيون سينوسويدال كتكتب لينا سو لا فورم U دو تي كتساوي لنا U ماكس فوا سينوس اوميغا تي بلس في. بالنسبه ل UM هي لا فالور ماكسيمال
لا فالور ماكسيمال اولا لا فالور كريت اولا لامبليتود، هذه راه تابعه لهادي، اولا لامبليتود او لامبليتود. لا فالور ماكسيمال فالور كريت ولا لامبليتود بالفولت. علاش؟ حيت هنا كنهضروا على طونسيون سينوسويدال. نقدروا نقولوا ثاني كورون تبغي تكتب لينا على نفس الشكل. غتكون عندي هنا اي دو تي كتساوي ليا هنا اي ماكس فوا سينوس اوميغا تي بلس في، ولكن هنا هذه في ديال او حيت طونسيون، والاخرى بالنسبه للكورون غتكون في ديال اي يعني الكورون. بالنسبه للاو ام قلنا لا فالور ماكسيمال يعني هي القيمه القصويه اللي هي الاعلى قيمه اللي يقدر يوصل لها هذاك السينيال. دابا هنا بحال هاد الحاله اللي شفنا هنايا هذا كورون يعني لا فالور قلنا هذا هو لامبليتود، يعني اكبر قيمه غيقدر يوصل لها هي هذه، يعني القمه ديالو هي هاد او ام. دابا هاد الشكل اللي شفنا دابا حنا هو بدلاله يعني التيار، ولكن بالنسبه للطونسيون غيكون هو نفس الشكل ولكن بدلاله يعني هنا فعاود انني نلقى هنا الكورون غنلقى هنا الطونسيون، ولكن ثاني بدلاله الزمن. وهنا غتكون عندي هي او ماكس، و او ماكس اللي قلنا هي لامبليتود اولا لا فالور ماكسيمال. بالنسبه لاوميغا، اوميغا هي البولساسيون اولا التردد الزاوي، كان بالغات بار سكوند يعني الوحده ديالها بالراديان بار سكوند، يعني براديان على الثانيه. بالنسبه للفي هذه هي لا فاز الوريجين، لا فاز الوريجين هو الطور اولا الازاحه الزاويه، هي هذه هي في. بالنسبه لاوميغا تي بلس في هي لا فاز انستانتاني يعني اللحظيه كتكون عندنا بالراديان. بالنسبه لهاد الفورمول وبالنسبه لهادو غنشوفوا فيهم واحد ليكزارسيس وغنشوفوا كيفاش غنقدروا نخرجوهم. بالنسبه لا فالور افيكاس، لا فالور افيكاس يعني القيمه الفعاله. لا فالور افيكاس بالنسبه مثلا الطونسيون هي او افيكاس هي او ماكس على الغاسين ديال جوج. بالنسبه لهاد لي فورمول كاملين اللي شفنا هنايا خاصهم يتحفظوا حيت هما اللي غنبقاو نخدموا بهم بار لا سويت. او افيكاس هي الاو ماكس على الغاسين دو 2، ولا شفنا الكورون افيكاس غيكون عندنا هو الاي ماكس على الغاسين دو 2. بالنسبه لا فريكونس، لا فريكونس هو التردد، هو اي لو نومبر دو ريبيتيسيون دو سي ديرنيي بوندون اون سكوند. التردد هو التكرار، يعني باش يعني التكرار باش تعاود عندي نفس هذاك الحدث يتعاود عندي مره اخرى. لو نومبر دو ريبيتيسيون يعني شحال من مره باش يتعاود عندي، يعني التكرار ديال هذاك ديال هذاك الدور اللي غنهضروا عليه هنا هو اف كتساوي لي 1 سور تي، يعني هو مقلوب الدور اولا كنرمزوا ليه ب اوميغا سور 2 بي، واوميغا هي اللي دوينا عليها دابا هي البولساسيون. بالنسبه لا بيريود بالتي، بالنسبه لهذه بعدا سمحوا لي، بالنسبه لهذه راها بالهرتز، وبالنسبه للتي راه بالسكوند. بالنسبه لا بيريود قلنا هو كنرمزوا ليه بالتي كيكون عندنا بالسكوند، هو لا دوغي دو فينومين كي سو ريبيت او كور دان فينومين بيريوديك، يعني هو هذاك الزمن اللي غيستغرقوا ليا هذيك الظاهره. مثلا بحال اللي كنا كنشوفوا في الموجات كتستغرقوا ليا هذيك الموجه باش تعاود نفس الحدث. دابا هي طلعات ونزلات، امتى الدور هو امتى ثاني غتطلع، يعني شفنا هنا من الزيرو يعني فاش بدات تطلع، خاصني نمشي نشوف امتى غتعاود هي تطلع عندي ديك الموجه، هي هنا من هنا حتى النقطه اللي غتبدا منها ثاني هذا كيتسمى لينا الدور. وبالنسبه لا فريكونس راه هي مقلوب الدور، غنحسبوا يعني نحسبوا الدور والفريكونس كنديروا المقلوب ديالها، اولا في التمارين كيكونوا عاطيني الفريكونس والدور كنستنتجو. بالنسبه للدور الى مثلا كانوا عاطيني سينيال بحال هذا وبغيت نخرجه كتكون عندي البيلساسيون هنا تي يعني نساو اف تي، الا بغيت نخرج من هنا غتكون هي المقلوب ديال هذه هي تي كتساوي هي 2 بي على اوميغا. 2 بي راه معروفه جوج في 3.14 واوميغا كنجبدها من السينيال هي اللي كيكون مضروب فيها الزمن. مهم كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا هاد لابارتي يعني. وبالنسبه لهاد لي مون تكنيك خاصهم يتحفظوا، بالنسبه لهاد لي فورمول تما خاصهم يتحفظوا. ابري ان شاء الله غنشوفوا اكزرسيس اولا ابليكاسيون اللي غنشوفوا فيها كيفاش كنقدروا نطبقوا
يعني كيفاش غنقدر نخرج مثلا نخرج البيساسيون، نخرج لا فاز، نخرج الفالور ماكسيمال، كيفاش نقدر نخرج الفالور افيكاس سوا ديال الكورون ديال الطونسيون، كيفاش نحسب البيريود ولا لا فريكونس.